السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده نعمل مع بعضنا غرزة بسيطة قوي وجميلة قوي، وتقدروا تستخدموها في كل شغل الكروشيه. اي حاجة بنشتغلها في الكروشيه الغرزة دي تدخل معانا في كل الشغل. نقدر نصنع منها كوفيات، نقدر نصنع منها بوك او بوفيه، نقدر نصنع منها شنط بخيط المكرمية، نقدر نصنع منها طاقية، سليبر، جوانت. اي حاجة بنستخدمها في شغل الصوف نقدر نصنعها منها، نقدر نصنع منها شال. تمام. طبعا انا بشتغلها معاكم بالابره رقم 3 بالخيط ده. تمام. بنعمل مضاعفات العدد 2 وبنزيد عليها 1. تمام. انا هعمل معاكم 20 سلسله، يبقى هنزيد 1، يبقى معايا 21 سلسله. بشتغل زي ما هتشوفوا. اول صف عباره عن عمود بلفه. انا حبايبي خلاص خلصت اول صف معاكم. برتفع سلسله زي ما قلت لكم، اللي هو عباره عن عمود بلفه. برتفع سلسله وبلف الشغل بتاعي. تمام. وهبدا اشتغل الصف التاني بتاعي زي ما انتم شايفين بالطريقه دي بالظبط. طبعا انتوا شايفين غرزه الحشو بتاعتي، يبقى انا الصف التاني بشتغل غرزه حشو. هبدا اعمل الصف التاني، بشتغل غرزه الحشو بتاعتي في البريد التاني بتاع السلسله بتاعتي زي ما انتم شايفين اهو. سلسله شكلها من فوق عامل رقم في، بدخل في حرف الفي اللي من بره، اللي من بره مش اللي من جوه. تمام. وبشتغل فيه كله غرزه حشو.
طبعا حبايبي كل صف وليه غرزة. لازم نكمل مع بعضنا الفيديو لحد الاخر يعني عشان نشوف شكل الغرزة في الاخر هيكون شكلها عامل ازاي. تمام. هنا بشتغل الصف الثالث اللي هو عبارة عن ايه، اللي هو ارتفعت سلسلة ولفيت الشغل ودخلت في اول غرزة قابلتني عملت فيها غرزة حشو زي ما شفتوا، وجيت في غرزة الحشو اللي من بعدها نزلت في العمود. نزلت فين؟ نزلت في العمود اللي تحتها ودخلت فيها وجيت عاملة غرزة حشو مطولة زي ما انتوا شايفين، هي بتديني طول، بتبقى شكلها معايا طويلة شوية عن غرزة الحشو العادية. يبقى غرزة فيها غرزة حشو وبنزل في الغرزة اللي بعدها في العمود تحتيها على طول بعمل برضو غرزة حشو بس بتبقى مطولة معايا. تمام زي ما انتوا شايفين بالظبط في الفيديو، واضحة جدا. طيب حبايبي، طبعا انتوا شفتوا ازاي انا اشتغلت الصف الثالث بتاعي اللي هو غرزة الحشو الصغيرة وغرزة الحشو المطولة. طبعا جيت عشان ابدأ اشتغل الصف الرابع بتاعي اللي هو عملت ايه بقى، ارتفعت السلسلة ولفيت الشغل بتاعي وبرضو بشتغل غرزة حشو بس بطريقة تانية. طيب حبايبي زي ما انتوا شفتوا انا عملت ايه في الصف الثالث اللي هو اشتغلت غرزة حشو عادية وغرزة حشو مطولة. وجيت بقى عشان ابدأ الصف الرابع بتاعي عملت ايه، ارتفعت السلسلة ولفيت الشغل ودخلت في اول فراغ قابلني عملت فيه غرزة حشو. تمام. وجيت بعدها عملت ايه، بلاقي معايا حرف في، تمام، اللي هو بتاع الصف التالت اهو زي ما انتوا شايفين، باجي داخله من وراهم الاتنين واجي عامله غرزة حشو، وفي الغرزة اللي بعدها على طول غرزة حشو، واجي داخله من ورا حرف الفي او حرف السبعة ده واجي عامله كمان غرزة حشو. ده بيكون الصف الرابع بتاعي. هنا بوريكم شكل العينة او شكل الغرزة عامل ازاي من قدام ومن ورا. هنبتدي بقى نعمل مع بعض الايه الصف الخامس.
طيب حبايبي زي ما انتم شايفين انا الصف الخامس بتاعي بيكون عبارة عن ايه. ارتفعت 3 سلاسل ولفيت الشغل بتاعي، وده بدخل في كل غرزة بتقابلني بعمل فيها عمود بلفة لحد ما اخلص الصف الخامس بتاعي. طيب انا عملت ايه. بدأت بقى ان انا اكرر الغرز بتاعتي تاني. الصف الخامس عبارة عن عمود بلفة، والصف السادس برتفع سلسلة وبلف الشغل بتاعي، وبدخل في اول فراغ بعمل سلسلة عادية جدا، وباجي في الغرزة اللي بعدها بدخل في حرف الفي اللي هو من فوق كده بعدل شغلي، وبدخل في حرف الفي في الغرزة اللي هي من برا. ماشي. في الغرزة اللي هي من برا بشتغل فيها غرزة حشو، وهاجي في الصف اللي من بعده برتفع سلسلة وبلف الشغل بتاعي وبعمل غرزة حشو عادية، وبرجع انزل في العمود اللي تحت اعمل غرزة حشو مطولة. يبقى انا خلاص انا كده خلصت العينة بتاعتي، وببدأ اكرر اول 4 صفوف تاني.
اتمنى حبايبي تكونوا من الابطال وتكونوا وصلتوا معايا لحد اللحظه دي ولسه معايا في الفيديو لحد اللحظه دي. هنا خلاص بقى انا بقفل لكم شكل العينه بتاعتي يعني. بوريكم العينه بتاعتي هيكون شكلها عامل ازاي. ده شكلها من القفا. تمام. هبدأ بقى الفها واوريكم الشغل ازاي او شكله هيكون عامل ازاي. اتمنى تكونوا استفدتوا واتمنى تكونوا وصلتوا معايا لحد هنا. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.